اخ يابا، رجلي موتتني والله موتتني. شوكت يجي الدكتور؟ يا الله، اخ يابا، اخ يابا رجلي، اخ اخ يابا رجلي، يابا. منو؟ تفضل تفضل تفضل. يا ستار، شكرا دكتور، شكرا شكرا يا ستار. ايش تاخر الدكتور احمد واطي؟ اه ما ادري ما ادري. دكتور. ايش؟ ليش تاخر الدكتور؟ ايش؟ ازدحام. ايش بيك؟ رجلي موتتني دكتور، ما اقدر امشي. انت المريض؟ لا خالي، اقدر غير اشوف رجلي رحمة. رجليك؟ اي. افتح حقك. ايش يعني حقي؟ افتح، لا تعلمني، ما تعلمني بشغلي. ايش؟ عندك سن خايس. دكتور، رحمة الوالدة، رجلي ياسن خايس. رجليك؟ اي. شكو؟ توجع توجع؟ دكتور. توجع لو لا؟ موتت دكتور رجلي. ليش؟ دكتور، رحمة لوالدك، شوف لنا شغلة. شنو هذا دكتور؟ يقوم بهن الجهال. هذا شنو هذا؟ هذا دور علي ظل هوايه، فاضطر احطه وياي. دكتور، رحمة الوالدة. هذا الجابه. كسر. دكتور، رجلي، رحمة والدك. ايش؟ دكتور، بشر. انت شلون عايش؟ ماكو دقات قلب. دكتور، بس ما رحمة الوالدك بس. عايش. تأكدت انت دكتور؟ والله ما ادري. شو؟ اي دكتور، شنو مو بعينك؟ إي. ايش؟ هاي عايش، بعد شكو؟ دكتور، رجلي اعرف عايش رجلي. ما اعرف شو اقول لك. ما اعرف. شنو ما تعرف؟ ايش؟ بشر. اكو واي فاي؟ اي اكو. انترنت. اي، شو اسوي؟ افتح شوف. دكتور، رجلي شو اسوي؟ ايش؟ ايش؟ جاي اسوي دكتور؟ اخذ سيلفي.